ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ مين اللي مشغل الموسيقى بصوت عالي قوي كده؟ انا. من امتى يا يحيى بتعمل كده؟ انت عارف ان ده مرفوض. لو سمحت يا يحيى حصلني على المكتب. انت بتعمل ايه يا مازن؟ مش قلنا مش كل حاجة ترند؟ يحيى انت لسه داخل قدامنا مكتب المدير، لحقت تخرج امتى؟ مدير؟ انت وماما بتقولوا حاجات غريبة قوي النهاردة. يحيى يحيى بص، انا حليت المسألة زي ما انت قلتلي، شوفها بقى صح ولا غلط. انا شرحت لك مسألة؟ ازاي يعني؟ انا اخر واحد ممكن يحب رياضيات او يشرحها لحد. ايه؟ امال مين اللي قال لي؟ لا لا لا، ده انت كده ناوي تجنني فعلا. خاصية التعرف على الوجه بتقول ان ده يحيى الحقيقي كده. انا لازم ارجع المقر فورا.